بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله والصلاة والسلام على سيدنا رسول الله سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. أما بعد، مشاهدي الكرام، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا وسهلا ومرحبا بكم من جديد. شرح جديد وفكرة جديدة ممكن تنفع البعض منكم. أوقات بنسيب الكمبيوتر، بنكون مشغولين في حاجة أو بنتكلم مع شخص جنبنا ونرجع نلتقى الشاشة طفيت أو الجهاز قفل، وبتحتاج تشغله من جديد وتحمل ويندوز من جديد وبياخد وقت. وأحيانا ببقى عايز اسيب الجهاز شوية عشان في ايدي شغل فهو يفصل لوحده. طيب الحل في الموضوع ده ايه، او ازاي نتحكم في الموضوع ده؟ ده هيكون موضوع الفيديو بتاع النهاردة. فيديو قصير، فيديو بسيط، بس في البداية ادعمونا بلايك وكومنت وشير علشان نقدر نكمل مع حضراتكم. في ويندوز 10 خاصية في الويندوز ان انت تقدر تتحكم في الوقت اللي يفصل فيه الجهاز، وتقدر تتحكم في الوقت اللي الشاشة تفصل فيه علشان علشان تظبط الاوقات ديت حسب رغبتك او حسب ظروفك. طيب علشان نعمل الكلام ده محتاجين نعمل ايه بالظبط؟ خلي بالك معايا. كليك يمين على سطح المكتب، هنختار من تحت بيرسونالايز، هنختار ثالث خيار من النافذة ديت اللي هو لوك سكرين او قفل الشاشة. هنختار من هنا سكرين تايم اند سيتنجز، يعني اعدادات تظبيط الوقت او اعدادات الوقت للشاشة. هنخش عليها. هنا اعطيني خيارين يا حضرات. الخيار الاول بيحدد من خلاله الوقت اللي بتفصل فيه الشاشة، والخيار الثاني بيحدد من خلاله الوقت اللي الجهاز بيفصل فيه. طيب خلينا في الوقت ده. اعطيني خيارات كتيرة جدا، دقيقة، دقيقتين، لغاية 10 دقايق، ربع ساعة، ساعتين، 3 ساعات، 4 ساعات، 5 ساعات. بختار الحاجة اللي تناسبني بالشكل ده كده، بيحددها لي هنا في الحقل ده، ويكون الموضوع انتهى على كده. هنا برضو اعطيني خيارات دقيقتين لغاية 45 ساعة الا ربع، يعني بعد كده ساعة، ساعتين، وثلاث ساعات، واربع ساعات، وخمس ساعات، ونيفر يعني بدون تحديد وقت. انا هخليها نيفر يعني مفيش خالص، ويفضل الجهاز شغال طول ما هو شغال. بس هحدد وقت الشاشة، هنخليه اطول شوية، هنخليه مثلا لمدة ساعة بالشكل ده كده يا حضرات. هنقفل النافذة وبالشكل ده كده. لو انا سبت الماوس في حالة ثبات بالشكل ده وما حركتوش او ما استعملتش الكيبورد، بعد المدة اللي انا محددها الشاشة هتضل. تقدروا تتحكموا في الوقت من خلال الحقل ده او من النافذة ديت، وديت خاصية جميلة جدا، هي موجودة في كل ويندوز، بس حبيت اعرف حضراتكم ازاي نجيبها في ويندوز 10. وبكده نكون وصلنا لنهاية فيديو النهاردة. لو عجبك الفيديو لايك وكومنت وشير، ولأول مرة تشوف القناة اشتركوا وفعل زر التنبيهات على الكل. اشكركم والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.